السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي الصحة جيدين ان شاء الله. شكرا لكم بزاف البنات على التعاليق ديالكم، شكرا للناس كاع اللي انضموا للقناة ديالي. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم الكراتان بالباستا ولا المقارونيه، تيجي المذاق ديالها رائع البنات الا جربتوا هذه الوصفة. وبقاو مع الفيديو باش تشوفوا المقادير وتشوفوا الطريقة ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف. غندير شوية ديال الزيت البنات فين غادي نشحر هاد سميتو الكفتة والبصله. غندير دابا البصله اللي كنشلضوها، نخليها تتشحر شي شوية وغادي نزيد عليها الكفتة. غنزيد دابا الكفتة البنات، صافي غادي نبقى نحرك فيها حتى تشحر مزيان، وغندير العطريه. غندير شوية الثومه بودره، وغندير شوية ديال السكنجبير، وغادي ندير شوية ديال الخرقوم، وشوية ديال البزار، والملح على حسب الذوق. منين غادي تشحر شي شوية غادي نضيف الصلصه ديال المطيشه. دابا غادي ندير البنات الصلصه، صافي البنات غير نزيدو شوية ديال الماء، تنخليه غير يطبخ شي شوية هاد الماء مع الكفتة واحد شوية، صافي غادي نطفي عليها. هانتوما البنات بعد ما تشحرات ليا الكفتة مزيان على هاد الطريقة، غادي ندير دابا شوية ديال الماء، غير القياس ديال الماء، لحقاش هذيك المقارونيه ما غاديش نطيبها بزاف، فاش ما غاديش نسلقها بزاف في الماء، وغادي تكمل الطياب ديالها في الفران مع هذيك الكفتة والصلصه. دابا غادي نزيد عليها شوية ديال الماء طايب، انا زدت من الكميله. صافي دابا غادي نطفي على الكفتة البنات، هانتوما تشوفوا. غنطفي عليها دابا وغادي ندير المقارونيه تسلق شي شوية حتى هي. هنا طاب ليا الماء البنات، غادي ندير دابا المقارونيه طيب. غندير شوية ديال الزيت البلدية، وغندير الملحة، هنا البنات غندير هاد المقارونيه هادي، هي راه ساهله الطيب، راه 12 minutes تطيب، 12 minutes تطيب. غادي نديرها دابا، غادي تسلق غير نص سلقه صافي وغادي نحيدها. كما قلت لكم البنات راه غنسلقها غير نص سلقه، ما غاديش نخليها تطيب مزيان، ما تبغيش هي اصلا طيب مزيان، لحقاش فاش تطيب مزيان تتولي كلها مفكوكه تتفك. اللهم نطيبوها غير شي شويه، نسلقوها شي شويه، من بعد تكمل الطياب ديالها في الفران. وبقاو مع الفيديو. صافي البنات، هي بعد ما تسلقات كما قلت لكم راه غير 12 minutes الا تتوجدها، ما تتخليوهاش تتهرس، تطيب تتهرس. صافي غير ترطب شي شوية هكا، صافي تنطفيو عليها، راه هي دغيا تطيب. دابا غادي نديرها في ال moule، وهنا عندي الفرماج، وهي ها هي الكفتة ديالي اللي طيبت قبيلة معكم. انا غادي نبدا دابا نقادها في هذا ال moule. غادي ندير شوية ديال الكفتة هي الاولى في ال moule، القاع ديال ال moule هكايا غير شوية. صافي غادي نستف دابا هاد المقارونيه فوق الكفتة. عندي حتى هاد البانه البنات، هاد الكريمة ديال اللي تطيبوا بها، ماشي ديال الحلوة ديال الطياب، هادي تتبقى اختيارية. بغيتو ديروا صلصه البشاميل، بغيتو ديروا هاد الكريمة، غندير انا غير شوية منها، غير صغيرة هي غادي فيها غير شوية، غادي نديرها فوق المقارونيه. صافي غادي نبداو تنستفوا في المقارونيه ديالنا بحال هكا، تنستفوهم بحال هكا حتى تنكملوا كامل ال moule. هاد ال moule كامل نعمروه هكا، نستفوه بحال هكا. هذاك الشيء علاش تنسبقوا شوية ديال الكفتة والصلصه هنايا، باش منين نستفوا في المقارونيه ديالنا تبقى واقفة، تجينا ساهله. غادي نبقى انا غادي نستمر على الطريقة حتى نكمل كاع المقارونيه ديالي، ونتلاقاو البنات باش ما يجيش الفيديو طويل. صافي البنات، بعد ما كملتها كلها دابا غادي ندير هاد الكريمة من الفوق على هاد الطريقة. كما قلت لكم بغيتو ديروا سميتو صلصه البشاميل تديروها، بغيتو ديروا هاد الكريمة تديروها، نديروها هكا من الفوق، وغادي نضيف عليها الكفتة على هاد الطريقة. تجي رائعة البنات، هاد الكراتان تيجي زوين. بغيتو تعمروا هاد المقارونيه بالكفته من الداخل، ولا تعمروها بشي حاجة بحال الصوصيت ولا شي حاجة من الداخل، راه تاكاك تجي زوينة. بغيتو ديروا ليها غير هاد الطريقة اللي ساهله بالزربه، راه تيبقى لكم الاختيار. غادي ندير دابا غندير الفرماج من الفوق البنات. صافي غادي ندخلها للفران واحد شوية وغادي نخرجها. هي راه اصلا راه طايبه، راه دغيا تطيب، حيت سلقناها واحد شوية. صافي تنخليوها مازال غير واحد شوية في الفران، من بعد غادي نخرجوها. غندخلها دابا الفران البنات، وغادي نخليها واحد شوية، من بعد غادي نخرجوها. وبقاو مع الفيديو باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها كيفاش تيجي. صافي البنات، وصلنا لنهاية الفيديو. هذه هي المقارونيه ديالي بعد ما خرجتها من الفران، ها نتوما كي تيجي الشكل ديالها، وعندها من تحت la sauce ديال الكفتة وديك الصلصه، ديك الكريمة ديال البانا. صافي قدمتها مع شوية ديال الشلاضه ديال البربه. الشلاضه ديال البربه البنات فيها شوية الحامض والبزار والملحه والزيت البلدية، صافي، وشوية معدنوس مقطع. وهنا هاد الشلاضه ديال الخيار ومطيشه وموتزاريلا. صافي هذا هو الشكل النهائي ديال المقارونيه البنات. نتمنى تعجبكم وشكرا لكم بزاف على المتابعة، والسلام عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.